يا مساء الخيرات والمسرات على أحلى متابعين. حكايتنا النهاردة عن الراقصة المصرية دولة سليمان اللي رقصت عارية تماما دون ملابس أمام الجمهور، وتزوجت من عمها وقتلت ابنها. عاوزين تعرفوا تفاصيل الحكاية؟ تعالوا معايا. الراقصة المصرية دولة عباس سليمان من مواليد 15 ديسمبر سنة 1919 لأب مصري وأم ألمانية جميلة. اتدربت على الرقص في شبابها ورجعت على مصر واستقرت هناك في القاهرة. بعد كده راحت دولة سليمان على اسكندرية واشتغلت راقصة في ملهى ليلي هناك، ولكن تم ضبطها بممارسة الرذيلة مع صديقتها، وتم القبض عليها في قضية آداب بتهمة ممارسة الرذيلة وإدارة وكر للدعارة. هربت دولة من مصر وراحت على انجلترا علشان تفلت من قضية الآداب، وفي انجلترا حاولت انها تلفت الانظار ليها ورقصت عارية تماما امام قصر باكنجهام امام الجمهور علشان تنال الشهرة. ولكن دولة سليمان ما حققتش النجاح في انجلترا، بل بالعكس تسببت في أزمة دبلوماسية ما بين مصر وما بين انجلترا، لما الصحف الإنجليزية كتبت إن دولة سليمان كانت راقصة في مصر الأولى، وإنها كانت بتنتقل في مصر بعربيات دبلوماسية بسيارات دبلوماسية، اللي دفع مصر أن تصدر بيان إن هذه السيدة التي يدعي الإنجليز إنها مصرية إنها ليست مواطنة مصرية ولا نعلم عنها شيئا. وده اللي خلى دولة سليمان ذات نفسها تتحدى الحكومة المصرية وتنشر في الصحف الإنجليزية صورة جواز سفرها المصري. سافرت بعد كده دولة سليمان إلى ألمانيا عشان تفتح هناك وكر للدعارة، وهناك اتعرفت على راجل كبير في السن ودخلت معاه في علاقة غير مشروعة وأنجبت منه طفل، واكتشفت بعد كده إنه يبقى عمها. فحبت دولة سليمان إنها تنتقم من أبوها، لأنها كانت شايفة إن أبوها هو أساس كل المشاكل وكل المصايب اللي وقعت فيها. فبعتت صورة جوازها من عمها لأبوها في مصر، اللي أول ما شاف الصورة قرر إن هو ينتحر، وانتحر فعلا. ولما وصل الخبر لاخوه اللي هو جوزها، مات بسكتة قلبية. وبعد كده خدت دولة سليمان طفلها الوحيد من عمها ورمته في بلاعة وانتحرت أمام كاتدرائية برلين، وكان جنبها مذكراتها اللي عرفنا منها القصة دي.